العلي العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سيد الاستكبار بني اللهم أنت ربي لا إله إلا أنا خلقتني وأنا على عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبو لك بنعمتي علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم ما شاء الله الحمد لله আল্লাহ তাআলা ওনার সকল গুনাহ মাফ করুক আমাদেরকে